خرجني، خطفني خطفان، دخلني ال septième هكا، لل septième تبع الداخليه. هاي. اي، دوما دخلت زوز بوليسيه دخلوا فيه بالضرب، ما نحكي بالضرب، بالمشطه. هذا بالبونية. البارح، معناها نهار 20. 20 جانفي. ها نوريك بطاقة التعريف بتاعتي باش ما تكونش راهو يكذب ولا راهو فهمتها. محي الدين خضري، محي الدين خضري، فهمتني؟ عندي groupe في الفيسبوك. blogueur انت ولا؟ في الفيسبوك، عندي groupe في الفيسبوك. شدوني، فهمتي؟ ومن بعد ما ضربوني هذوك شبعوا فيا بالضرب، فهمتي؟ دخلوني مدير الامن شخصيا ومعاه واحد بوليسي قاعد يضرب فيا قدامه هو، قدامه هو يضرب فيا والاخر يسال فيا. مدير الامن قال لي على الفيسبوك: شكون من انتوما؟ تابعين شكون؟ تابعين انهي جهه؟ قلت له: تابعين الشباب، ما نعرف حتى شيء على السياسه، راني ما نعرف حتى شيء على السياسه. شنو اسمه تابع ال groupe الشباب. بتاعك؟ شنو اسمه ال groupe؟ كسر حظر التجول 19 جانفي، انا من المعتصمين نهار 19 جانفي. سيدي، ان شاء الله نوصل لك صوتك في فهمتني؟ الفيسبوك. اي. اكبر تعملها. وفي الاخر قلت له: قيد لي اسمي، عمل لي محضر، عمل لي حاجه، ضربتوني كل شيء، على الاقل قيدوني اسمي. قال لي: لا، برا روح. هكا هو. خرجوني، فهمتي؟ جاب لي ثلاثة بوليسيه ولا اربعه، زادوا ضربوني وخرجوني مرة اخرى. بن علي مازال في تونس يا شباب، راهو بن علي مازال ما خرجناش في تونس، راهو système قاعد هو هو، يكذب عليكم، يكذب عليكم، قاعد هو. الاخر مدير الامن يسال فيا والاخر قاعد يضرب فيا. système قاعد هو هو، بن علي مازال في تونس، مازال في تونس بن علي، بن علي مازال في تونس. ايش يا محا صاحبي، ايش هاي صدق. اسمي محي الدين خضري، راه اسمي محي الدين خضري، يعني باش ما فهمتني، باش ما يقولوش هذا، فهمتني، دافعين الفلوس، خاطر برشا عباد، فهمتني، من ال civil انا نحكي، قالوا لهم: ليه راهو، فهمتني، هذايا من ترشنو، تابع ترشنو، تابع ترشنو. انا مش شباب، مش شباب، ما عندي حد شيء، ما عندي حد شيء، ما عاد شيء. حتى، فهمتني، حتى اسمعني اسمعني، حتى يسالوا فيا الصحافة شنو شعارك وشنو كذا، فهمتني؟ قلت حاجة واحده، قلت حاجة واحده، اسمعني. تونس ما عندوش identité politique كامله، رانا كنا منصوعين، رانا حتى تصور تجيك بطاقة تجمع. قلت حاجة واحده. لا بعد لا عملت حتى شيء، بطاقة التجمع وحدك عرفت automatiquement. لحظة لحظه، نحب نعمل groupe من اليوم نسميه سويسرا العرب، groupe من لما نصب فيه كل شيء ونسميه سويسرا العرب، سويسرا العرب. وقت نوريكم مش نصب فيه ومش نعمل فيه، وخليهم يضربوا وخليهم يعملوا اللي يحبوه هم، خليهم، ما يسالش، ما يسالش، ما يسالش، ما يسكتونيش، قلت ربي ما يسكتونيش، ما يسكتونيش، قلت ربي.